كوسينوس زيرو، كوسينوس زيرو واحد وسينوس زيرو زيرو. دونك هادشي كامل شحال كيساوي؟ فوالا زيرو. دونك ا ايت ايكال ا موان او سور ار. حنا لقينا لا كونستونت الاولى بلا كونديسيون انيسيال، لا بروميير كونديسيون انيسيال. نمشيو باش نلقاو بي خصنا نخدمو هادي، وباش نخدمو هاد لا كونديسيون فيها لا ديريفي خصنا نديريفيو هادشي، نديريفيو عاد نعوضو بالزيرو. صحيح. دونك كيما كنا نديرو في الميكانيك إلا عقلتو في لا ميكانيك دو بون. صحيح. نمسحو هادي قلنا ا هي ناقص او على ار موان او سور ار. يلا نديريفيو دي اي سور تي تي لا ديريفي ديال هادي زيرو حيت كونستون. الوغ هنا لا ديريفي ديال دو فونكسيون، لو برودوي ديال دو فونكسيون، دونك لا ديريفي ديال الاولى في لا ديريفي الثانيه بلس لا ديريفي ديال هاديك. دونك لا ديريفي ديال هاديك موان 1 sur 2 tau exponentiellement t sur 2 tau. هذاك الشيء كامل a cos t على 2 tau plus b sinus t على 2 tau plus exponentiellement t على 2 tau. ندخلو نديريفيو هادشي. دونك a لا ديريفي ديال كوسينوس موان سينوس خصنا نديريفيو هادشي. t على 2 tau لا ديريفي ديال t على 2 tau هي 1 على 2 tau. غتعطيك موان a على 2 tau sin t على 2 tau plus b على 2 tau. دونك سينوس غادي نديرو كوسينوس. ونمشيو نعوضوها بالزيرو. صافي. دونك دي اي على دي تي في الزيرو إيتيكال اكسبونونسيال زيرو واحد كوسينوس زيرو واحد تبقى لك ناقص ا على زوج طو سينوس زيرو زيرو سينوس زيرو زيرو تبقى لك هنا واحد بلس بي على زوج طو. مزيان. اش كيساوي هادشي؟ قلنا او على زوج ال. دونك حنا بغينا بي، دونك بي على زوج طو كتساوي او على زوج ال بلس ا على جوج طو. ا واش هي؟ هي موان او على ار. دونك غادي نعوضو موان او على زوج ار طو. طو باش غادي نعوضوها؟ طو غادي نعوضوها ب ار على ار. دونك ار مع ار غادي تسامبليفا تمشي تبقى او على جوج ال ناقص او على جوج ال زيرو. دونك لا كونستونت بي ايت ايكال ا زيرو. لا كونستونت بي ايت ايكال ا زيرو. مزيان. الوغ فينالمون دونك شنو غادي نلقاو هنايا؟ دونك عندنا غادي نعوضو اي دو تي. غادي نعوضو هاديك لا كونستونت ا او على ار اكسبونسيالمون تي على زوج طو. فوالا. باردون هنايا او على ار بلس او اكسبونسيالمون تي على زوج طو فوا ا هي موان او على ار كوسينوس تي على زوج طو. دونك غادي نفاكتوريزيو ب او على ار ونلقاو لا سوليسيون فيها. دونك اي دو تي او سور ار. Donc facteur de 1 moins exponentiellement t à la zouj tau fois cosinus t à la zouj tau. Voilà. دابا لا سوليسيون فين ديال هاد ليكواسيون هادي. دونك إلا بغيتو تحققو غادي تحققو كديريفي هادي دو فوا كتضربها بجوج طو او كاري بلوس كديريفيها اون سول فوا كتضربها بجوج طو. دونك كتحسب هادشي كامل خصك تلقى على ار. صافي. واخا دونك طويله اللي عنده الوقت وبغى يديرها يتاكد منها. صافي. مزيان. الوغ دونك هذا بالنسبه لا بروميير كيستيون. Alors déterminer le régime permanent I de courant dans la bobine. عطينا le régime permanent. alors هنايا باش تعوض t plus l'infini دونك كوسينوس هنا بلس لانفيني. دونك هاد لا ليميت هادي صعيب. دونك خصنا نخدمو الطريقة. نذكركم واش قلنا؟ شوف معايا مزيان. شنو قلنا على لا بوبين؟ عندك واحد لا بوبين كيترافيرسيها واحد لو كورون اي ال. دونك اي ال كتساوي اش ال دي اي على دي تي في لو ريجيم بيرمانون.
في النظام الدائم التيار كيكون ثابت، يعني يو ال ملي كتعوض هنا هذيك القيمه ثابته الشقه ديال ثابته صفر، يعني في النظام الدائم يو ال كيساوي صفر. يمكن نقولوا لا طونسيون صفر، يعني لا بوبين غادي في النظام الدائم غنبقاو نعوضوها فوالا ان فيل الكتريك صافي. بطبيعه الحال في لو ريجيم ملي كيكون اي كيساوي اي ماجيسكول. الوغ بالنسبه للكوندونساتور العكس، لو كوندونساتور عندنا اي وعندنا يو سي. الوغ اي كتساوي سي دي يو سي على دي تي. في لو ريجيم بيرمانون في النظام الدائم يو سي كياخد قيمه ثابته كما شفنا في التمرين الاول اللي عقلتو، كياخد قيمه او اللي عقلتو بغا ينطلق من زيرو ولا بغا ينطلق فوالا اي زيرو تكونكلير على او لا دونك كياخد واحد القيمه ثابته. وبالتالي في النظام الدائم التيار اللي كيجتاز الوقت تي كيساوي صفر. وملي كنقولو التيار كيساوي صفر يعني سيركوي اوفر. دونك هذا دونك ملي كيكون فوالا يو سي كيساوي واحد لا كونستونت، يعني في النظام الدائم دونك غادي نعوضو فوالا مكتف بقاطع تيار مفتوح. مزيان. يلا نمشيو دابا نديرو لو شيما ايكيفالون في لو ريجيم، لو شيما ايكيفالون ولا لو سيركو ايكيفالون في لو ريجيم بيرمون. عندنا بحال هكا قلنا البوبين فيل و لو كوندونساتور سيركوي اوفر صحيح. ونخرجو هاد لو كورون اي. الوغ هذا سيركوي اوفر فوالا. دونك نديرو بويلي. هنا عندك او دونك اي est égal E sur R. Voilà. Le courant في le régime permanent, dans déterminer le régime permanent I de courant dans la bobine, donc I est égal à E sur R. Bien, très bien. On va voir la deuxième question. La troisième question, le régime permanent est établi. Donc d'abord, حتى يولي التيار اللي كيدوز له ماشي ثابت كياخد القيمة E على R. من بعد شنو نديرو؟ نمشيو نفتحو كا. دونك غادي نفتحو هاد كا هذا واحد اصل جديد للتواريخ صافي. ا تي ايكال زيرو اون اوفر كا. دونك هذا سيركل اوفر فوالا كوم سا. ولو سيركوي ديالنا هو هذا. صافي طيب فوالا دابا عندنا كورون واحد اللي هو اي دو تي. فوالا اي دو تي. وقالوا لنا ديتيرميني اي دو تي بور تي بوزيتيف اون دون يو سي ا تي تيكال زيرو تيكال زيرو. دونك بالنسبه عطاوكم يو سي في النظام الدائم فوالا ديال الحاله الاولى كيساوي شحال سي صفر. دونك يو سي في ديك اللحظه اللي فتحنا فيها قاطع التيار المكتف دونك كان ديشارجي. مزيان. حتى من بعد ديروها راسكم. هادشي اللي درناه بالنسبه لاي حاولوا ديروه يو سي. قلبوا على الحل فوالا قلبوا على الحل ديال يو سي. دونك فيه سي اكسبونونسيال في سينوس بحال هكا تلقاو شي حاجه بحال. يلا نمشيو نديرو لا تروازيام كيستيون. خصنا نلقاو اي ديال هذاك لو سيركوي اللي هو ار ال سي سيري. دونك دائره ار ال سي متواليه. كما درنا هنايا لقاو ليكواسيون ياك لقاو ليكواسيون نديرو لي كونديسيون انيسيال ديالنا. دونك عاد نمشيو فوالا نديرو لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون. يلا شوف معايا مزيان هنا كغادي نديرو لا لوا دي ماي. عندنا هاد لا طونسيون يو ال فوالا لو كورون اي دونك نسميو هاد لا طونسيون هذا اي ار ونديرو لا لوا دي ماي. دونك يو سي
voilà, plus UR moins UL est égal à 0. صحيح؟ alors نمشيو نعوضو UR لاحظ معايا عندهم الميم سونس moins RI UL sens contraire donc L دي على TT est égal à 0. مزيان ها حنايا قربنا ليكواسيون I ولكن المشكل في UC. عندنا هنايا اي اش كيساوي اي عندك الاي والاي سي عندهم لو ميم سونس حدا راسك هنايا دونك موان سي تي يو سي على دي تي يعني خصنا نديريفيو هادشي كامل ونعوضو دي يو سي على دي تي بموان اي على سي دونك نديريفيو هنايا دي يو سي على دي تي موان ار دي اي على دي تي موان ال دي كاري دي اي سور دي تي كاري اتيكال ا زيرو. نعوضو دي إي سي على دي تي باش غادي نعوضوها موان إي على سي. مزيان نضربو كلشي في السي ولا في موان سي عندك موان صحيح. دونك غادي نلقاو شوف معايا مزيان هنايا ال سي تي كاري دو إي سور تي تي كاري بلوس ار سي تي إي سور تي تي plus I est égal à 0. Donc l'équation différentielle est là. Donc il y a tau carré, il y a tau. Donc l'équation tau au carré, t carré de I sur tt au carré plus tau ti sur tt plus I est égal à 0. Voilà, est égal à 0, c'est normal. حيت ما كانش voilà شي جينيراتور هنا ولا شي سورس دينيرجي. alors tau au carré plus tau t على tt plus I est égal à 0. دونك هذه بالنسبة ليكواسيون ديفيرونس. قبل ما نمشيو نعطيو الحل خصنا لي كونديسيون انيسيال. alors لي كونديسيون انيسيال I في t est égal à 0 رد معايا البال ملي فتحنا قاطع التيار وحسبنا اصل جديد للتواريخ كان تيار كيدوز في الوشيعة اللي هو او على ال حيت سنينا حنا حتى النظام الدائم حتى يكون عندنا نظام دائم على فتحو قاطع التيار وبالتالي كاين كورون انيسيال في ديك اللحظة او على ال. مزيان يبقى لنا دي اي على دي تي فوالا زيرو. ونمشيو نجيبو لي زيكواسيون ديالنا. Donc, par exemple, on dit IC0 moins R I0 moins L DI على DT0. عودنا هنا 0 0 0 صحيح. alors IC في T كتساوي صفر قالها لكم اون IC ا T تيكال 0 تيكال 0. نمشي هادشي دونك هادي ترجع لنا هنايا L دي على دي تي في الزيرو كتساوي موان ار اي زيرو صغير. هادي رجعت من هنايا موان ار اي زيرو هي او على ار دونك ار مع ار هادي تمشي دونك هادي كتساوي موان او على ال دونك موان او. تري بيان. On a deux conditions. D'abord, on a deux conditions initiales. واحدة على voilà le courant, واحدة على la dérivée de le courant. Donc هنا بالنسبة عندنا le second membre est nul. Donc غادي تكون شوية donc ساهلة بارابور لهاديك الأخرى اللي درناها قبيلة. Donc غادي يكون عندنا غير la solution voilà homogène. بالنسبة لهادشي صافي كملنا منو المسحة. غادي نديرو ليكواسيون كاركتيرستيك ياك نديرو المعادلة المميزة ونخرجو الدلتا. مورا الدلتا نعطيو
لا سوليسيون كونوا حافظينها ومورا لا سوليسيون نمشيو نقلبوا على لي كونستانت ديالنا لي كونديسيون انيسيال صافي. الوغ دونك هنا نمشيو نعطيو l'équation caractéristique plus taux I plus 1 est égal à 0. Donc delta B au carré, taux au carré moins 4 AC. Donc c'est un moins 3 taux au carré. Donc delta négatif, le discriminant négatif. Donc J de moins delta et J de 3 taux. لا رفعنا او كاري بقاو 3 طو او كاري وهذه تولي موان مزيان. دونك لي سوليسيون ديالنا R1 2 سوليسيون كومبلكس عندنا دونك موان بي بلوز او موان هادشي كامل في اي دونك اي فوالا طو جذر 3 مقسوم على 2 في ا. Donc R1, 2 est égal moins 1 sur 2 taux plus ou moins I et j'ai de 3 على 2 voilà taux. Donc بالنسبة à la solution I de T est exponentielle moins T sur 2 taux facteur de A cosinus donc J de 3 sur 2 taux T plus B sinus J de 3 T على 2 taux. Très bien. Donc je vais dire la condition الأولى I0 est égal exponentielle 0 1 donc il y a A cosinus 0 1 sinus 0 0. Ouais. Donc A هي E على R. طيب حنا لقينا لا كونستانت الأولى دونك نمشيو نديريفيو هادشي هذا باش نخدمو هاد لا كونديسيون هادي. دونك لا ديريفي قلنا دي sur dt est égal moins 1 sur 2 taux exponentielle t sur 2 taux de A cosinus plus B sinus. Voilà, donc plus exponentiellement t sur 2 taux, donc c'est le carré. Donc on a moins A racine carrée de 3 sur 2 taux sinus plus B racine carrée de 3 sur 2 taux cosinus. Donc on a di sur dt 0 اللي هي moins E sur R est égal. Donc, on a moins A sur 2 taux, alors sinus 0, 0, plus sinus 0, 0, tu as P, racine carrée de 3 sur 2 taux. Je vais là, P, alors moins E sur R plus A sur 2 taux. Donc on a A et E sur R au taux et L sur R. Très bien. تبقى لنا هنايا أرض مع الباب كان هنا واحد زوج دونك نضربهم هنا في زوج هنا زوج فوالا جوج L موان E. Donc P G de 3 على جوج طو زوج مع زوج تسامبليفا تمشي طو تطلع هنايا و طو هي L على R دونك ال تمشي تبقى لك هنا واحد ال R وهاد جي د 3 تنزل هنا دونك هادي هي بلي نمشيو نعوضو ال A و ال B دونك نلقاو فوالا la solution D. Donc il y a I de T
exponentielle moins t sur 2 taux facteur de A. Il y a E sur R cosinus à racine carrée de 3t sur 2 taux moins E sur R à la racine carrée de 3. Voilà, sinus carré de 3t sur 2 taux. Donc on a factorisé la R. On aura I de t finalement E sur R exponentiellement t sur 2 taux cos moins 1 sur la racine carrée de 3 sin très bien. Voilà, là, on vérifie, نتعوض t بزيرو، دونك سينوس زيرو واحد، هذا هو زيرو، تبقى لك R. Très bien, donc هذا هو l'exercice.